الفيديوهات تتناقل اعداد كبيرة من الضحايا، شهداء، جرحى بالمستشفيات، خيم تحرق، تمثيل. اكو ممثلين يعني اكو بارعين بالتمثيل والدبلجه، وهاي الافلام الهوليوديه. تدري امريكا، هاي امريكا وقناة الحرة، شوف ايش تشتغل شلون. من النجف هسه لحقوا يسووهن؟ طبعا هم مهيئين صراحة. بس قل لي وين الشهداء؟ يلا روح المجالس العزاء للشهداء، جيب لي شهداء. اكو بعضهم يجوز انجرحوا بفعل ذول اللي كانوا يحملون سلاح، اما التيار الصدري ولا واحد من عندهم، اي متظاهر صدري ما يحمل له يعني توثيه ما يحمل.